الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، نحمده على جزيل نعمائه ونشكره على جميل آلائه. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، لأن الله عز وجل يقول: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وأوصيكم ونفسي بتسبيح الله عز وجل على كل أحيان، لأن الله عز وجل يقول: وسبح بحمد ربك حين تقوم ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم. أيها الإخوة المؤمنون، كل شيء في الكون يسبح لله عز وجل، فالسماوات والأرض تسبح لله، والنبات والجماد يسبح لله، والطيور والعصافير تسبح لله، والأنهار والجبال تسبح لله. لكن لكل تسبيحة من هذه التسبيحات فرقا واضحا وبونا شاسعا. فللطيور وللسماوات وللجبال وللأنهار تسبيحات وصلوات، وللإنسان والملائكة والجن تسبيحات وصلوات لله عز وجل، كل قد علم صلاته وتسبيحه، لكننا لا نعرف هذه التسبيحات. ودليل ذلك أن رجلا من بني جلدتنا من بني جلسنا إذا تكلم بلغة أجنبية نحن لا نعرفها ولم نتعلمها، فلا يصعب علينا فهم معانيها. فإذا كنا قد عجزنا عن فهم معاني لغات إخواننا وأبنائنا، فكيف يمكننا أن نفهم معاني لغات الطيور والعصافير والسماوات والأرض والجبال والبحار والأحجار والأشجار؟ قال الله سبحانه وتعالى: تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. أيها الإخوة المؤمنون، أكثر كلمة وردت في القرآن الكريم هي كلمة التسبيح، وهذه الكلمة وردت في الحديث النبوي كثيرا. فالتسبيح معناها تنزيه الله سبحانه وتعالى وتقديسه عن كل ما لا يليق بجلاله. فسبحان الله حينما نقول معناه أقدس لله سبحانه وتعالى وأنزله عن كل شريك ونذير أو صاحبة أو ولد، وعن كل ما لا يليق بذاته المقدسة. وهناك في القرآن كلمات للتسبيح، فكلمة سبح وردت بصيغة الماضي، وكذلك كلمة يسبح وردت بصيغة المضارع، وهناك كلمة سبح وردت بصيغة الأمر، وهناك كلمة تسبيح وسبحان وردت بصيغة المصدر. هذه الكلمات وردت في القرآن الكريم. قال الله سبحانه وتعالى: سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز
وقال الله سبحانه وتعالى: يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. وقال الله سبحانه وتعالى: سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى. وقال الله سبحانه وتعالى: سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وقد صح عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم في هذا الشأن كلمات حول التسبيح، والنبي صلى الله عليه وسلم كان يكثر من هذه الكلمات: سبحان الله، وسبحان الله بحمده، وسبحان الله العظيم، وسبحان الله بحمده عدد خلقه وزنة عرشه ومداد كلماته. هكذا النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان يستعمل من كلمات التسبيح في أحاديثه. يا أيها الإخوة المؤمنون، إن أعظم عمل للملائكة هو التسبيح. ذلك أن الملائكة حينما سألهم الله عز وجل عن تفضيلهم على آدم فقالوا: نحن نسبح بحمدك ونقدس لك. وكذلك أنفع داء في هذه الدنيا لإزالة الهموم والأحزان هو التسبيح. وذلك ما ورد في قصة يونس عليه الصلاة والسلام، إنه كان في بطن الحوت وكان في ظلمات ثلاث، فكان من المسبحين فأخرجه الله عز وجل إلى الساحل، فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. فبالتسبيح نجاه الله عز وجل، وبالتسبيح أنقذه الله عز وجل، وبالتسبيح رضي الله عز وجل عنه. ويونس عليه الصلاة والسلام إنه سبح الله عز وجل في السراء فوقاه الله عز وجل وحفظه الله عز وجل في الضراء، وكان تسبيحه: لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وكذلك سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم حينما يضيق صدره من الهموم والغموم فكان يرجع أو يلجأ إلى تسبيح الله عز وجل. قال الله سبحانه وتعالى: ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. فكان النبي صلى الله عليه وآله وسلم إذا افتتح صلاته سبح: سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. وكذلك إذا ركع سبح، وإذا سجد سبح، وإذا قام من المجلس سبح، وإذا ركب الدابة سبح، وإذا نزل من المكان العالي أو من الجبل سبح. وهكذا كان النبي صلى الله عليه وسلم صباح مساء ليل نهار، وعند شروق الشمس وعند غروب الشمس يسبح لله عز وجل. قال الله سبحانه وتعالى: فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. أيها الإخوة المؤمنون، إن الله عز وجل قد بشرنا على هذا التسبيح بأجور كثيرة، وقد بشرنا النبي صلى الله عليه وآله وسلم كذلك بأجور كثيرة. فالتسبيح صدقة من الصدقات، التسبيح نبع للخيرات، التسبيح مكفرة للسيئات، وكذلك التسبيح لراس الجنة. وقد جاء في بعض الأحاديث قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: من قال سبحان الله العظيم أو من قال سبحان الله بحمده 100 مرة في كل يوم حطت خطاياه ولو كانت مثل زبد البحر. سبحان الله. وكذلك آخر حديث في صحيح البخاري قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن سبحان الله بحمده وسبحان الله العظيم. أقول هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله
نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فيا أيها الإخوة المؤمنون إن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة لقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون حيث قال مخبرا وآمرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ولا سيما على سيدنا أبي بكر الصديق صاحب رسول الله في الغار وعلى سيدنا عمر الفاروق قامع أساس الكفار وعلى سيدنا عثمان ذي النورين صاحب الحياء والوقار وعلى سيدنا علي المرتضى أسد الله الجبار وعلى سيدي شباب أهل الجنة الحسن والحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى أمهما سيدة النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها وعلى عمي النبي المكرمين بين الناس أبي عمارة حمزة وأبي الفضل العباس وعلى سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. اللهم اغفر لي ولمن أحسن إلي ولوالدي ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلحهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أذل الشرك والمشركين. اللهم أهلك أعداءك وأعداء الدين. اللهم شتت شملهم. اللهم مزق جمعهم. اللهم فل حدهم. اللهم نكس أعلامهم. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وآله وسلم واجعلنا منهم واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ولا تجعلنا منهم. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العلي العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم واشكروا نعمه يزدكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأجل وأتم وأهم وأكبر والله يعلم